قال لك هيثم واش رايك في البنات تاع الولاية تاعك؟ شوف، قبل ما نهضر على البنات تاع الولاية تاعي نهضر على البنات تاع البلدية تاعي. تاع حمر العين ولا غير ما شاء الله، تحية الاباء اللي ربوهم، تحية الامهات اللي ربوهم. تاع حمر العين قراو معايا في الجامعة، قسم بالله بنات ما شاء الله، بنات اصل حشومه، على بالي يخطبوا بالخف ويتزوجوا بالخف. par comparer كامل البلديات تاع حمر العين ترفد بالخف. دوك نحكي لكم تاع حمر العين. قبل ما تشوف الطريق العوجه واش تشوف؟ تشوف الوجه باباها وتشوف الوجه خوها، ما تدخلش في طريق عوجه مستحيل تاع احمر. كاين des cas في كل ولاية، كاين des cas exceptionnels خلوهم à côté، mais la majorité و la plupart ناس تاع اصل وناس تاع حشومه وما شاء الله، تحياتي لهم من هذا المنبر. زيد قال لك تاع حمر العين علاش يجيهم المكتوب بزاف و la plupart فيهم يتزوجوش؟ حنوني هذه المعلومة خاطئه. تاع حمر العين يجيها المكتوب الاول تروفوزي، deuxième تروفوزي، هي تشوف هي تخمم بعقلها، ال troisième تروفوزي، ال quatrième ما يعجبهاش. انا باقي تلحق ال certain âge من تجي 30 كاع تحكي معاها، يحكوا معاهم ماليهم، يقولها انت حتبوري. علاه حتبور لك؟ والله ما يبايرتها، قسما بالله ما يبايرتها غير صيدة واحد. تاع حمر العين تبور لك تمريض، تاع حمر العين تلعب في سوقها تاع حمر.